الحمد لله الحي الذي لا يموت، كل شيء هالك إلا وجهه، له الملك وهو على كل شيء قدير. وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. لقد كتب الله على أهل هذه الدار الفناء، فالموت حكم واقع على كل حي ونازل بكل نفس، ومهما فعل الإنسان وفعل واحتاط وحرص فلن يكتب له الخلود، بل ولن يمد له لحظة واحدة في أجله المقدور. فإذا جاء أجلهم لا يستأخرون ساعة ولا يستقدمون. تذكروا من مشى إلى المقابر لا برجليه ولكنه على ظهور الرجال مشى في تلك الآلة الحدباء. كل ابن أنثى وإن طالت سلامته على آلة حدباء سريعا سيحمل. هذا الإنسان قد يكون أنا أو أنت اليوم أو غدا، فلنحسن الأعمال إذن لنصل إلى ذلك الوقت، إلى تلك المرحلة، لنواجه تلك الحقيقة ونحن مستعدون لها، حتى لا نأسف كما يأسف المقصرون، ولا نطلب المهلة فلا تكون هناك مهلة. ليلتان اثنتان، ليلة في بيته مع أهله وأطفاله منعما سعيدا في عيش رغيد في صحة وعافية، يضاحك أولاده ويضاحكونه. الليلة التي تليها بينما الإنسان يجر ثياب صحته منتفعا بنعمة العافية فرحا بقوته وشبابه، إذ هجم عليه المرض وجاءه الضعف بعد القوة، فبدأ يفكر في عمر أفناه وشباب أضاعه، يتذكر أموالا جمعها ودورا بناها، ويتألم لدنيا يفارقها وذرية ضعاف يخشى عليهم الضياع من بعده. وقد استفحل الداء وفشل الدواء، وحار الطبيب ويئس الحبيب، وجاءت سكرة الموت بالحق، ذلك ما كنت منه تحيد. نزلت به السكرات وصار بين أهله وأصدقائه، ينظر ولا يفعل، يسمع ولا ينطق، يقلب بصره في من حوله من أهله وأولاده وأحبابه، ينظرون إليه وهم عن إنقاذه عاجزون. فلولا إذا بلغت الحلقوم وأنتم حينئذ تنظرون ونحن أقرب إليه منكم ولكن لا تبصرون. لا يزال يعالج سكرات الموت ويشتد به النزع، حتى إذا جاء الأجل ونزل القضاء فاضت روحه إلى السماء، فأصبح جثة هامدة بين أهله. هناك ينقسم الناس عند الموت وشدته والقبر وظلمته، وفي القيامة وأهوالها ينقسمون إلى فريقين. أما الفريق الأول فحالهم جعلني الله وإياكم منهم، إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا، تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون. أما الفريق الثاني من الكفار والفجار عياذا بالله فحالهم ولو ترى إذ الظالمون في غمرات الموت والملائكة باسطوا
أيديهم أخرجوا أنفسكم اليوم تجزون عذاب الهون بما كنتم تقولون على الله غير الحق وكنتم عن آياته تستكبرون. يا عبد الله، إذا زرت المقبرة فقف أمام قبر مفتوح، تأمل هذا اللحد الضيق، تخيل أنك بداخله قد أغلق عليك الباب. نعم، هذه الحقيقة وهذا الذي سيكون، طال الزمان أم قصر. تخيل أنك بداخله قد أغلق عليك الباب وانهال عليك التراب وفارقك الأهل والأولاد وقد أحاطك القبر بظلمته ووحشته، فلا ترى إلا أملك، لا مال ولا ولد ولا نصير. فماذا تتمنى؟ ماذا تتمنى في هذه اللحظة؟ ماذا تتمنى يا ترى في هذه اللحظة؟ ألا تتمنى الرجوع إلى الدنيا لتعمل صالحا، لتركع ركعة، لتسبح تسبيحا، لتذكر الله تعالى ولو مرة؟ واعلم أن ملايين الموتى يتمنون مثل الدقيقة التي تمر من حياتك ليستثمروها في طاعة الله وذكره والتوبة إليه، فلا تضيع دقائق عمرك لئلا تتحسر في آخرتك، أن تقول نفس يا حسرة على ما فرطت في جنب الله وإن كنت لمن الساخرين، أو تقول لو أن الله هداني لكنت من المتقين، أو تقول حين ترى العذاب لو أن لي كرة فأكون من المحسنين. اللهم أحسن لنا الختام يا رب العالمين. اللهم أحينا حياة السعداء وأمتنا ميتة الشهداء على عمل صالح يا رب العالمين. بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم. قولوا ما تسمعون، وأستغفر الله العظيم الجليل لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب، فاستغفروه وتوبوا إليه إنه هو الغفور الرحيم.